فريق اشتغلت معاه، نعرف الاجواء تاع نصر حسين داي، المقابلة تتربح ما تتلعبش. طبعا مقابله الدربي كل ننساو كل امور تحضيرات مشاكل، راح يهم غير الاخرين. تعرف la motivation، l'organisation في الملعب et cetera، sur le plan tactique ainsi sur le plan psychologique هو الشيء المهم. عارفين بالمهمه، لعبنا عده دربيات، فاهمين شيء وش لازم وش ما لازمش. ان شاء الله ربي يوفقنا، هذا ما نقوله. اكيد اهداف مسطره، يعني نتكلم عن الاداره، هو يعني يحاول يعني يبقاو السنة يعني يديروا بقاء مشرف، un maintien. بصح نحن ما on va pas fixer sur ça، تلعبوا غير زوج جولات. داي وانت اللي سبق لعبت في المدرستين في Bon, السلام عليكم. C'est un derby اللي لازم تحضر له moralement، زعما moralement تاني، parce que c'est un derby و les deux équipes راهم يحوسوا، رانا نحوسوا على ال déclic، بس ما بديناش مليح les deux équipes، مهمة لينا في زوج. مقابله خاصة لك. خاص. انت لعبت مع قبه، لعبت مع نصر حسين داي، عاودت وليد القبه، زدت عاودت وليد نصر حسين. مقابله.